ازول في الاول مرحبا يسون على شين نوال كابيل ان شاء الله هاتيلي مكمل بخير. السكاذ بارطاجي عيدون لا وسات لي صابلي كي تولي ما كيقيس والو نوال خدم هاد كرا لي فورم اكو لا ديكوراسيون مخالف ان شاء الله. عاود عجب الله راسك تقول تفيدي مليح ديال تجرب ميلا عيداكيا ثاني عدا لي زيتاب مكي نخدم لي صابلياكي. باش نخدم لاباط لي صابلي نحوج 250 غرام كوذيه الا قادي لي ضرفان تشوفهم موقف في جدير يتملات 100 غرام مايزينا 100 غرام سكر كلاص في جوالطه مشطوح لافاني كذا قيس 400 غرام الفارينه شويه الملاح او كنت جوالطه مشطوح الفارينه الملحيله نخدم 250 غرام من كوذينه غادي لقادي لي ضربان اسنا نوثه ملالت وكود الملاح شويه الملاح كذا قاس خدمه باتوري الكتريك مي زعما ما تخدم سوفوس. نخدم بيا وذيني وقت ملات ما يغلى من لاكريم اسنا 100 غرام من سكر كلاص نسيف كي نجيب باش ملي تكوير شنو تعدي تاعها ابري اذا نخدم صوباتور ما يغلى من لاكريم. هذا كيا يغلى من لاكريم ثورا نرنو 100 غرام من مايزينا الا قضاني من مايزينا السيفم هكا كيا لاباطنا وتفارس ساعات يكبروا وشين اسنا نوني عطي جالطه مشطوح لا لوفر شيميك جوالطه مشطوح لافانيا مام لافانيا تسيفا هذا كيا نكوماسا نرنو الفارينه نقيسو كاع لا مواتيا ببخي ابرا نروي سوفوس ولا باطي قيس سهل مليح وخديم وتطفى على فوس. ولا باطي لقاود فاتر فنت مليح خطر اللي صابلي تسمى ونتاوي الماكسيموم 400 غرام الا قالوا نسوي اكثر 400 غرام نورمالمون لا فاري. نجي محسوب ذاين تفورمي د لابولنا نجمع كل فارينه هي فهو والله مكي دفع لاباط مو قلت خمضي وظاني مي لقد كشمنوك على داخلوك ثورة تفرقا غافسين تغم بلاستيك نا سلفيم اليمونتير ابرا تخمغارو فريجيدير المينيموم 3 سوايع ما الا تحرمه غورس من كتجا توت لا نوي. حتى لاباط نغمي تفرق فريجيدير بصح تبان تقورانت خاطر جا تكون كضكير ما يكونوا زعما تجمع 3 سوايع ابري خما زويره البابي في الفريزير ارث اللقاح ثاني صوير شوف لا هكا هكا باش ونتي سهل تسيطالي مسلسهاله مستعمله البابي كويس ويا كاز ما تخمم بلاستيك هذا كي لاباط كوماسي داين سهل تسيطالي نورمال دي بوني كان وندي يوعر شويه بري داين نكمل كي قالت سيطالي ما ثوالوك ترققت.
الا بقيت نخمم ترقق خاطر من ندير لي صابلينا على الفور هذا نتا شوفنت شويه. ابري لا ميثود كي تخمض البابي كويسون سوفلان بلاستيك امي سهل مليح وخديم، خاطر هو لي صابلي معروف يطلع باطيس فراجيل مليح الا قل محاذره. ثورا كي دقيت خماصين ليمول ساعه كاكيا بعد ساعه مي كداكي بصح دي مش تطاح ثورا دخم شكلنا. ابري كون واس خمس لا فورمي تفاما غروانيني الساعه مو الساعه مارا كوي تدمم الكاس تخمم سلكات من بعد تدمم ثازيم تناكش حاجه تخمم وين تلمس. فهم كي تتفا لا قل محاذره كان. ابل الكونسيون تفكير ذاك كيما ثرو ماركي من كيني زواره الجهه نسوفلا لي صابليا الخطا لا باطاكينا اسمها سنعاود اون دوزيام فوا اون تروازيام فوا وتفغارا مزوالوث صافي خمس لا فورم نسوفلا او نتفاض شبح مليح خمس سام زواروث من بعد لاباط نون اسما استعاود ما تسيطالي من دوزيام فوا خمس اين يروح نرس ودا ابرا ما ثوا لاباط زولت نزلتي با تسالم ترقق تما الكونسيي تكاعي بار اكسبيريونس لاباط سيما استعاود دوزيام فوا نا تروزيام فوا وتفغارا امثيك تم زوارو صافي كزوار عاك الجهه نسوفلا ابرا خماس ودا ذاني الكونسي ويسين ما تزمر ما تيطالي لاباط نون فتيكيت ذاني لها كيجي او ندفع كلشي لها ذاني ذا شي فاون دينا ذاني ما تروح تخدم لا فورمي تفغير الا قارت تكيض تسحريك ذاك يجي وينو الا قارو الهواره الا قاس تكيض كان ادكصد شكلين بواثا ذاكي البلاينو مزوار خما الفور شعل غاس 160 دوغري بوانتي لي صبلين عمين تنكفاسو سكويا ابرا مي فانتي داك ترقوان شتاقيا مي راوي وتشانت كان كان هثا كي توالي ملا فورم تفادو تحركي راكو لكن كي تنخدم فاذ توالي ملا ريزولطا سوان نوان فهاد العالي تمليح لاباطاكي لي صابليا بان على ديها لا ديكوراسيون دفكا كاع لي زيديا برا يكونوا ديكوراتهم كي تبغى ثقيا قاس نتخما سكر كلاص وفلا صافي دما ثقي تسيفينا كاكيا تخما سكر كلاص من بعد تخما كاكي فلاسنت مي تفاضل لا ميثود كي يشبح مليح الكاطو ابا ندم كونفيتور كي دقيس خما كونفيتور في خوي روج خمسين تبغى ما يني الساعه ابا نخمشي كونفيتور ابا نخمسين ناس وفلا من بعد كي تلماس ما تخمس شغل تزمر ما طراتيم كدا كي دما كونفيتور خما داخلو ساشيني كونجيلاسيون ابري تخمض كي قيس المقاس من بعد تصوفو كونفيتورينم هكا كيا ولا شوكولا ريس كيم تمسخ الكاطوين مسوفلا ناط لا يطلع ميثود نيزينا وتزيد بروبوزي ابري ما بروبوزي عاود ثاقيا هكا كيا تقعد شو تسجورت مثلا تيزاد في ساون نقول كي تدفى شبح مليح.
انا نوثي سنات كيف نخدم شويه كونفيتور نخدم تاكي سوفلا اباري ذاك ما فما تخدمم نواد كوكو الظروفين اباري تزمر ما تخممي ملي تملات باش هذا يطف نواد كوكو فلاس اباري هذا كي تدنارو ليا كوكايا هكا كي تولي مكايا اباري سو ساشي توجور من نخدم كونفيتور داخل نعمر واقع تما ما تصري هذاك الكونفيتوريني ما يشبح مليح بوزي هذا اللي ديني نبغى نسخن بشوكولا سوفلا دما داني شوكولا خمرت داخلو ساشيه ابا دخل داك كيلي طري نغوند بروبوزي سنات لي زيديا دما دو بانسو خماس كونفيتورني خماس سوفلا ابري سات خما داخل نواد كوكو ادفع لا كولور ماكن روز ابا نخمم شوط كاين كونفيتور لي ديني ديستيناسيون ديال مو فريمون تخمم ساشي د كونجيلاسيون تخمم طاسي كي لا كونتيتي كونفيتور كتلمس ميت كما كي ديالي فساون لي ديني ظن كيف نخدم سو بانسو كونفيتور من بعد تاقيت نخدم داخل كاوكاو ذاك صداع اطاس لي زيدي قلان اطاس لي ديكوي قلان خمسين تفغان خدام كي دي تفا داني شبح انتي لي صابلي مثل كيفاش لا ديكوراسيون مقله كي تولي مكاكيا فانت تشبح انت مليح فاصو بروبوزيو دوك دي جايني خدمه فهمها دوك مكي خدمه فينا السكر كلاص فينا نواد كوكو سوفلا تقيس كاوكاو ان شاء الله لا روسي تقوساكيا هذا وندي عجب تفيدي مدياس هادشي تجرب مي العيداكيا ما جربتي جمري بيا يدخمم كومونتير مكي ونتفا خاطر تعجب يد الحال مليح ما تخدم لي كومونتير تزيد في كمراين وين ما الا ولا من حاجه تخصي زمر ما تديني هكا كي باش نسيا كوريجي ما تعجبو الله روسي تقوس كي نزيتي با تبارطاجي مكالي مدوكانو الحباب وانا كي قلت والله الشين عطا مقارنه مليح هاد سفايدين من مويض قلاشانا كاع هذا عدا وندك زعما تتولي ما مشي تسفى موق ترض فانت مليح لا باطيكي تفاد العالي مليح هذا وندينا هي صح فطوركم صح سحوركم الله وسط ان شاء الله بقى على خير باي باي.